الحال باين مطول مازال يا فرقة 17 فبراير معتصم AKA White Boy ضياء AKA فومت. اشهد يا وقت. أشهد يا وقت علينا في بلادنا ولينا شهود على الهم. أشهد يا كلام يا ورقة الغيلة حدود الغيلة حدود اللي جبرتني إني نرضى بالموجود. نسيني حرية راي خلتني نلبس القيود. دي ولت أحسن في شنو هي لا شرطة لا جيش. عندك ما يسند ظهرك خود حقك بالسياسة وانت اللي زيني خلك اسكت ما تقولش ليش، لأن بتدوي خلط بيطلعوك من حساسة. تبلد ولت سلاطة اللي جي يغرف والمنع حكومة سيزر وشوكولاتة كلهم عرفوا صنعة. والإعلام في عيني على الإعلام، إعلام ساقط ناقض حرية هيج يا حمام. مناصب في مواقع والمدير بدون خبرة تي مش مهم يرجع لنا دمي ودمك حبرة. يقولوا كيف تبنوها مسترات الحق مسكرة، خايف انكم تنسوها يا زيدان كلامي تفكره. الحال الباين مطول مزاز بلاد الاشاعات اللي سمعة يمشي يقولها. درنا دورة ما تصفى الشي بالغربال، نظام العيل تفسد اللعبة غير هاي شرولة. الحال الباين مطول مزاز بلاد الاشاعات اللي سمعة يمشي يقولها. درنا دورة ما تصفى الشي بالغربال، نظام العيل تفسد اللعبة غير هاي شرولة. مدمت على روحه رجعتوا الغلطة على شخ الدم ولا مية الروح دون بلاش. قداش يحكوا شباب زي الورد ماتوا، قد السنة بنراجوا زعما زي سنين اللي فاتوا. خود الصحيح هم مشوا على بساط الريح، خلوا الشعب يصفي بعضه شافوا رقبة تطيح. مش معقولة يا دولة نفس القصة الأولى، اللي بوه شاد منصب بس على ورقية جرولة. يا ليبيا ورود السم فيكي مغروسة، اللي ينتخبوه الشعب ما يهمه غير نفسه وفلوسه. سحر ولا كتيبة بالك حد فينا يشاود، ما شفهمنا شي حد الشيطان من نفسه استعود. يا عالم بالله تعالوا شوفونا، المصري واخد حق الليبي واحنا بيجلونا شيفتونا. خلاص في ليبيا معاش تستغرب، خلوا غير الشباب يهج لتونس يمشوا المغرب. الحال الباين مطول مزاز بلاد الاشاعات اللي سمعة يمشي يقولها. درنا دورة ما تصفى الشي بالغربال، نظام العيل تفسد اللعبة غير هاي شرولة. الحال الباين مطول مزاز بلاد الاشاعات اللي سمعة يمشي يقولها. درنا دورة ما تصفى الشي بالغربال، نظام العيل تفسد اللعبة غير هاي شرولة. وجعني حالك يا بلادي بعد الثورة وبعد الدم، وجعني انت اللي تنادي ولدك بالكرسي مهتم. اتقسمنا لأحزاب اللي الظن فيهم خاب، كانوا من القراب والقلوب ليش اغراب. كل مدينة تبي الحكم طمعة في الكرسي الرئاسي، واللي يوصل للحكم يبدأ هموم الشعب ناسي. يشرب الاسلام هك مليار وهك اتنين، زعما بيعم الامان هادي حط تحت خطين. قانون العزل السياسي خيره ما تطبقش، بعد كل هذه الجلسات علاش عليه ما تصوتش. فهمنا يا مؤتمر تفهمينا يا حكومة، وين لجنة الستين اللي بتدير الدستور؟ فهمونا قصة الشباب اللي ماتت مخمورة، فهمونا كلامكم التعجيز اللي متخبي بالاسطورة. المعنى معنى واحد أجندة خارجية، أمريكا تلعب كيف ما تبي في البياض الليبية. الحال الباين مطول مزاز بلاد الاشاعات اللي سمعة يمشي يقولها. درنا دورة ما تصفى الشي بالغربال، نظام العيل تفسد اللعبة غير هاي شرولة. الحال الباين مطول مزاز بلاد الاشاعات اللي سمعة يمشي يقولها. درنا دورة ما تصفى الشي بالغربال، نظام العيل تفسد اللعبة.